L'équipe، صباح الخير عليكم. هذا وين نط بالي نديرو كاس قهوة ونولي لكم خير وخيري. هيا. جماعة صباح الخير. نقول لكم الساعة merci beaucoup على les vidéos، كان الدعم تاعكم قوي، ça va مليح. L'essentiel j'espère تكونوا استفدتوا من les vidéos اللي فاتوا، كيما تاع الشوفان، كيما تاع ال séance تاع la jambe et tout ça. L'essentiel اليوم ان شاء الله عندنا pec، les pectoraux، meilleur muscle يموتوا عليه الدكورة. Je sais pas كان البنات يشتيوه ولا ما يشتيوهش. L'essentiel ال pec كيما على بالنا مقسم ثلاث اقسام، كاين ال pec اللي الفوق، صدر علوي، صدر سفلي اللي في النص. ورانا نمد لكم les exercices ان شاء الله اليوم تاع اللي في la salle واللي في الدار. اليوم ما نساكمش، مش كيما خطره اللي فات. الخطرة اللي فاتت الله غالبكم على بالكم روحت ب jambe هكاك et tout، ما قدرتش ندير اللي في الدار. Mais اليوم نتهلا فيكم وندبر راسي. ايا اي، وكاين واحد ال sujet برك انا حاب نحكي فيها parce que راهو vraiment choquani وكاين بزاف يحكيو فيه. هذاك اللي يقول لك تدخل الحديد ما سطوالش، وتكيس jambes ما سطوالش، وتخدم les abdos ما سطوالش. صاحبي وش بيك؟ ولو متعلق بالجينات يا جماعة، سما متعلق بعلم الوراثة. كنا ندخلوا في هذيك الصبغيات X و Y و et tout ما نخلصوش. المهم هو الطول راه متعلق، سواء تخرج كي باباك كي امك كي خالك كي جدك. المهم ما فيش هذيك تاع دير تاع t'entraîner طوال وما طوالش. كاين des exercices خلي ان شاء الله مع الوقت ندم لكم. كاين quelques exercices تقيسم يزيدوا لك كيما نقولوا يكملوا لك برك الطول هذاك اللي راه تلحق له، كيما قادر تزيد 3 سنتيم 2 سنتيم ما تطولش. يا صبر راني جاي، كاين ربي ما يسكتوش. كما قلت لكم يا جماعة الطول ما يتعلقش بال sport، الطول راه يتعلق بعلم الوراثة، ويتعلق est-ce que انت خارج كيما باباك ولا كيما امك ولا كيما خالك. سما قادر باباك طويل، قادر انت تجي قصير خارج لامك، ما تدريش. المهم هيا وتبعونا نمد لكم les exercices تاع ال pec اللي في la salle، ونزيد نمد لكم les exercices تاع ال pec اللي تاع الداري. هيا تهلاو في رواحكم. اي قبل ما نمد لكم les exercices هاو جاكم ميسو. باخر شاي بعذرا. Spécial l'équipe، كيما شفتوا راني مديت لكم les exercices تاع ال pec، مديت لكم اللي في la salle ومديت لكم اللي في الدار اللي ما عندهمش ال matériel. المهم هكا خلصنا الفيديو. تهلاو في رواحكم و à la prochaine vidéo ان شاء الله. وخليو لي commentaire و j'aime و subscribe، surtout commentaire باه نشوف واش ندير لكم. خليو لي ارائكم، واش تحتاجوا واش ما تحتاجوش. المهم وتهلاو في رواحكم، peace، سلام.